لو كنت فاكر إن اللي بيحصل في حياتك عشوائي، يبقى لازم تسمع الرسالة دي كويس للآخر. ربنا عمره ما بيتأخر، وعمره ما بينسى حد من أولاده. كل حاجة بتحصل في حياتك ماشية بترتيب إلهي، حتى الحاجات اللي انت مش فاهمها دلوقتي. يمكن تكون واقف بتسأل ليه الطريق ده اتقفل في وشي؟ ليه الحاجة دي اتأخرت؟ ليه ربنا ساكت وأنا تعبان؟ بس الحقيقة إن يسوع شغال في حياتك في الخفاء، بيرتب لك أعظم خطة بحاجات أكبر من اللي في خيالك. في أوقات ربنا بيمنع عنك حاجة انت كنت نفسك فيها جدا، مش لأنه ضدك، لكن لأنه شايف اللي انت مش شايفه. عارف كم مرة كنت زعلان على باب اتقفل قصادك، وبعد فترة اكتشفت ان الباب ده لو كان اتفتح كان هيوجعك اكتر؟ اهو ده الترتيب الصح من ربنا. في ناس ربنا ابعدها عنك علشان يحافظ على قلبك، وفي طرق ما كملتش فيها علشان خلاصك، وفي تأخير كنت فاكره حرمان بس كان تجهيز لنسخة اقوى منك. يسوع مش بيشتغل بتوقيت خوفك، لكن بتوقيت خلاصك. كل خطوة في حياتك محسوبة، وكل دمعة ربنا شافها، وكل صلاة اترفعت في وقتها المناسب هتلاقي ردها اللي هيفرح قلبك. يمكن دلوقتي انت مش فاهم ليه كل ده بيحصل، بس صدقني هيجي اليوم اللي تبص فيه على كل اللي فات وتقول كتر خيرك يا رب. دلوقتي فهمت. هتفهم ليه ناس مشيت، وليه أبواب اتقفلت، وليه حاجات اتأخرت. هتشوف ان يسوع كان بيحميك وبيجهزك وبيوديك لمكان أحسن بكتير من اللي كنت متمسك بيه. ربنا ما كانش بيعطلك، كان بيحط كل حاجة في مكانها الصح وفي الوقت الصح. ولو انت مؤمن ان كل حاجة بترتيب من ربنا، اكتب دلوقتي أشكرك يا رب. آمين.